ميزم هو ذكر ضبع صغير جريء ومرقع، ضبع صغير يتمتع بحب قائدة القطيع الصعب. والآن حان الوقت بالنسبة إليه ليغادر المنزل، منبوذ في رحلة وحيدا، مواجها الجوع الشديد، أعداء ألداء، وجماعة جديدة عدائية، لكنه ذكي وشجاع. هل هذا سيكون كافيا لحجز مكان له ضمن عائلة جديدة عنيفة؟ في قلب زامبيا يعيش ضبع مرقع يدعى ميزومو، والذي يعني النفس، يافع بعمر 2.5 سنين، وككل الحيوانات اليافعة يمضي المزيد والمزيد من الوقت بعيدا عن المنزل. في هذا الصباح الدافئ، حيث تتجاوز الحرارة 20 درجة مئوية، تسيطر النسور على الجو. يعلم ميزومو ما قد يعنيه هذا، إنه ذكي، لديه عقل لامع حيث بدأ باستخدامه. على بعد 1 كيلومتر اصطادت الأسود ظبيا. يتبع ميزومو الطيور نحو الظبي القتيل. تيارات الهواء المرتفعة والدافئة تمكن النسور الثقيلة من الطيران بأقل جهد. بإمكان ميزومو التنقل على الأرض بسرعة أيضا. يوجه تركيزه على مكان هبوطها. إنها لحظة هامة في حياة هذا الضبع الصغير، المرة الأولى التي يستكشف فيها طريدة بنفسه. يقترب ليحصل على حصته. لكن النسور ليست مشكلته الأكبر. جثة الظبي أكل نصفها، لكنها ما تزال تزن أكثر من 20 كيلوغراما. ضبعة أخرى لحقت بالنسور أيضا، تبحث عن طعام لسرقته، لكن لحسن حظ هذا اليافع إنها والدته مارو. إنها موجودة دائما متى احتاج إليها. سوية يشكلان فريقا قويا. مالا أرضعت ميزومو 1.5 سنين الأولى من حياته. عندما كان صغيرا كل ما احتاجه كان الحليب، والآن مع شهية بالغ عليه أن يأكل ما يقارب 2 كيلوغرام من اللحم يوميا، ولكن لم تنشأ لديه بعد الفكوك القوية كوالدته التي تستطيع سحق وتناول العظام. في أوقات حرجة يمكن لهذا أن يكون مسألة حياة أو موت. حتى اكتمال نمو جمجمة ميزومو بعمر 3 سنوات يبقى عرضة للمجاعة، ولهذا السبب ما زال يعيش مع والدته. لحسن الحظ وكونها الأنثى القائدة في جماعتها، عاش الضبع المحظوظ طفولة ذات امتيازات. لم تتم تغذيته جيدا وحسب، ولكن تمت حمايته جيدا أيضا من قبل مكانة والدته المهيمنة.
عليه أن يكون واثقا وعدائيا مثل والدته، لأنه قريبا عليه أن يكافح من دونها. على الرغم من عدم معرفة ميزومو بعد، يشارف وقتهما سوية على الانتهاء. ميزومو ومالا ينتميان إلى جماعة باكا، عائلة ممتدة من الضباع المرقعة بعدد 20 ضبعا. مركز منطقة جماعة باكا يمتد على بعد 5 كيلومترات، إنه مخفي في الغابة. هذا هو المكان الذي تقوم به الأنثى القائدة وأقرباؤها بالتسكع. على الأنثى والذكور الأقل مكانة أن تحافظ على مسافة بعيدة عنها. منزلهم ممتلئ بصغار حديثة الولادة. ولكونها قائدة ناجحة، ربت مالا 5 صغار على مر السنوات، متضمنة صغيرتها الأخيرة، أنثى صغيرة بعمر 8 أسابيع. إنها لتوها تبني علاقة وثيقة مع والدتها، هي رابطة ستصمد لزمن طويل. ككل نسل مالا، ترث مكانة والدتها العالية. بوصفها أنثى، ستبقى ضمن نطاق العائلة مدى الحياة، ولربما تصبح الأنثى القائدة يوما ما. ولكن حياة ميزومو ستكون مختلفة جدا مقارنة بحياة أخته الصغيرة. ليس لديه مستقبل هنا، كذكر محتم عليه أن يغادر العائلة. إن كان يرغب في أن يكون أبا لصغار خاصة به يوما ما، عليه أن يجد جماعة جديدة ليمنع زواج النسل الواحد. لكن ميزومو لا يتعجل المغادرة. خلال ليل عنيف، قتلت مجموعة من الأسود جاموسا بالقرب من مكان الضباع. تلك الحيوانات الصيادة القوية تعتبر أعظم أعداء الضباع. بدأت مالا وجماعة الأخوات بالاقتراب. تعرف كيف تلعب لعبة الانتظار. لكن ضبعا فتيا ساذجا يحاول القيام بسرقة مبكرة للطعام. إنها محاولة خطرة. مع تشتت انتباه الأسود، يقوم ميزومو بالسرقة من الجثة. يهرب بوقاحة مع غنيمته. جرأته تأتي بمفعولها، وتسمح الأسود له بالمغادرة مترددة في ترك الجزء الأكبر من الجثة. في هذه الأثناء، مالا وبقية الجماعة تلجأ إلى الخيار الأكثر أمانا، إنه انتظار أن تنتهي الأسود من الأكل. اللبؤات مضخمة، بالكاد تستطيع التحرك. لا يزال على الحيوانات التي تلتهم البقايا أن تنتظر. إنه وقت الأشبال كي تتناول الطعام. حالما تشبع أيضا، تتحرك الأسود أخيرا. أخيرا يتسنى لمالا والجماعة تناول الطعام. لكنها تبقى متيقظة. بالعمل سوية تحافظ على مراقبة ثابتة في حال عادة الأسود. على الرغم من تعاون الجماعة لتوفير الأمان، إلا أنها تتنافس بشراسة على الطعام.
في هذا المجتمع المهيمن عليه من قبل الأنثى هناك نظام طبقي صارم جدا. تأكل الأنثى القائدة أولا برفقة صغارها من الإناث، كما يقوم ابنها ميزومو بتناول الطعام تحت حمايتها. على الإناث الأقل مكانة الانتظار. ميزومو يحصل على وجبة جيدة، ولكن الذكور البالغة لا تحصل حتى على البقايا. تصنف في أدنى مكانة في الجماعة أسفل كل الإناث. مع وجود الإناث في القيادة، الحياة كضبع ذكر هي بمثابة تحد، ولكن هناك ذكر واحد. ابن الأنثى القائدة يعتبر الأكثر حظاً. على عكس الذكور المهاجرة، لم يكن على ميزومو القتال مطلقاً من أجل وجبة طعام، لكن مستقبله لن يكون مختلفاً عن مستقبلها. يشارف الوقت على الانتهاء بالنسبة إلى الضبع الصغير. هو الآن بالغ جنسياً، عليه أن يغادر العائلة وأن ينضم إلى جماعة جديدة، وحين يفعل ذلك سيحظى بدوره بمنزلة منخفضة. يزداد دافع الترحال لدى ميزومو. خلال الأشهر القليلة المقبلة يفعل ميزومو ما بوسعه للنجاة بمفرده، ويصبح أكثر استقلالية. ومثارا بسبب ارتفاع مستويات هرمون التستوستيرون في دمه، هو أخيرا جاهز للانطلاق. مع تركه لوالدته وجماعته خلفه، هذا الضبع الصغير المفقود يباشر الرحلة الأكثر تحديا في حياته. الكثير من الذكور الصغيرة تموت وهي تحاول إيجاد جماعة جديدة. أمر خطير أن تعيش في العالم الكبير بمفردك. تغطي منطقة جماعة باكا حوالي 130 كيلومترا مربعا من المحمية الوطنية في الوانغوا الجنوبية في زامبيا، ممتدة من غابات مكان ولادته وحتى نهر الوانغوا العظيم. ميزومو يتجه عائدا إلى المكان الواقع على ضفته، حيث وجد جثته الأولى. وفي ذروة الفصل الجاف، النهر في أقل مستوى له من الماء. الأقنية المائية المتبقية تجذب الحيوانات العطشة. لكن عليها أن تتشارك المياه المنحسرة مع التماسيح. في الطقس الحار تبقى أفراس النهر في الماء لمدة تصل إلى 16 ساعة في اليوم. الذكر البالغ يزن 3 أطنان تقريبا. قد يندم ميزومو لاختياره هذه الطريق والاقتراب بشكل كبير من هذه الحيوانات العدائية والضخمة، والتي لا يعجبها مرور مفترس أمامها. هدف ميزومو هو إيجاد جماعة جديدة، ولكن من دون والدته القائدة ليس لديه أحد كي يرشده. يصل إلى نهاية منطقة جماعة باكا. إنها الليلة الأولى التي يقضيها الضبع المفقود بمفرده. الليل ليس وقتا للنوم. تقوم الأسود بالاصطياد. وضعت كمينا لجاموس في الجانب البعيد من النهر. باستطاعة ميزومو شم رائحة طعام، لكنه لا يستطيع الوصول إليه.
ومن الخطير محاولة الحصول على البقايا بمفرده. حيوانات طامحة أخرى تصل إلى الضفة المقابلة، زوج من ضباع غير معروفة سوية لديهما الشجاعة للاقتراب قليلا، ولكن من دون جماعتهما ليس لديهما الجرأة على سرقة الطعام. إثبات بوجود جماعة أخرى تعيش بالقرب، فقط إن كان باستطاعته الوصول إليها. إنها ليلة صعبة بالنسبة إلى الضباع. لكن حيوانات مفترسة أخرى لن تكون جائعة. فرسا نهر لم يتمكنا من الخروج إلى اليابسة الليلة، عوضا عن ذلك أصبحا وليمة للتماسيح. يوجد لحم في كل مكان، لكن لا شيء منه بإمكان ميزومو الحصول عليه بأمان. أفضل ما يمكنه فعله هو تقليد نمس خرج لاصطياد الضفادع في البحيرة. بضربات حاذقة من كفيه بإمكانه إخراجها من الوحل. يحاول ميزومو القيام بذات الخدعة، لكن لديه أقدام ثقيلة وهو غير قادر على الاعتياد عليها. لم يأكل مقدارا ضئيلا حتى قبل أن يقوم النمس بشجاعة بتحذيره ليبتعد. لم يذهب ميزومو مطلقا خارج منطقة والدته، ولكن الصباح يجلب معه أصواتا ملفتة للانتباه. نداءات ضباع غير مألوفة. عاد الغريبان إلى ضحية الأسود من الليلة الفائتة، وقد أحضرا دعما إضافيا. ميزومو مفتون بذلك. تعرف باسم جماعة تشيمبوي. سرقت الجثة من قبل النسور، لذا تتصارع الضباع فيما بينها للحصول على ما تبقى. توجد الأنثى القائدة في المركز محاطة بالإناث. بينما تجر أنثى جلد الجثة يقترب ذكر أصغر. تظهر الأنثى القائدة هيمنتها على الفور. تبقى فقط الجلد والعظام، ولكن بإمكان الضباع هضم كليهما. تنهش أنثى فقرة بعضة واحدة، باستطاعة عصاراتها المعدية أن تذيب قطع العظم. الجماعة متوترة، بالإمكان الإمساك بها ما بين اقتراب التماسيح وعودة الأسود. وبعدها لاحظت شيئا آخر دخيلا. ميزومو من جماعة معادية، جماعة باكا. جماعة تشيمبوي هي جبهة متحدة بذيول مستقيمة كعرض للعدوانية. لولا وجود النهر لكان قد تعرض للهجوم. الرسالة واضحة. جماعة تشيمبوي مخيفة، لكنها لربما تكون ما يبحث عنه.
عائلة قوية مليئة بالإناث. على ميزيمو إيجاد طريقة آمنة لتقديم نفسه، لكن ذلك يتطلب اجتياز النهر. سيجعل من نفسه وجبة سهلة للتماسيح. وعلى بعد كيلومترات قليلة في اتجاه مجرى النهر يجد ميزومو مكانا ضحلا للعبور. إنها خطوة شجاعة. الخطو فوق أرض جماعة معادية قد يكون نقطة لا عودة بالنسبة إلى ميزيمو. التماسيح والضباع ليست مشكلته الوحيدة. هذه المنطقة محروسة من قبل عائلة قوية من الكلاب البرية، كلاب الينابيع الساخنة. إنه مفترس معاد لا يمكن القبول به. ضمن جماعة كان يسرق منها طعاما، ولكونه بمفرده مجموعة الكلاب لديها السلطة العليا. إن أمسكت به قد تمزقه إلى أشلاء. لذا يقوم ميزومو بالاختباء. إنها حركة ذكية. وجها لوجه بإمكان ميزومو القتال بفكين أكثر قوة من فكوك الكلاب. لن تخاطر الكلاب بالتعرض لإصابات خطيرة. لديها هدف أضعف. كان ذلك وشيكا بالنسبة إلى ميزومو، كونه جديدا في المنطقة. إنه في أرض خطيرة، وخلال هربه فقد طاقة ثمينة. لم يتناول الضبع المفقود وجبة جيدة منذ أيام. توجد الكثير من الفرائس في الأرجاء، لكن لا يمكنه الإمساك بها بمفرده. بالنسبة إلى ميزومو، النسور هي إشارة مرحب بها. قادته مجددا إلى الطعام. عادة خدعة ميزومو المفضلة هي السرقة من الحيوانات الأخرى، لكنه فاقد للثقة. تملك النسور مخالب قوية ومناقير حادة. ذكاء ميزومو قاده لأن يكون حذرا. أخيرا يستجمع شجاعته. ويكافأ على ذلك. ميزومو سارق بقايا ناجح، ولكنه ولد ليصبح صيادا أيضا. إن كان يريد قتل غذائه بنفسه عليه أن يتعاون مع ضباع أخرى. لكن جماعة تشيمبوي قد اختفت، وميزومو الآن بمفرده. اتجه قاطعا منطقتها 250 كيلومترا مربعا من أرض أفريقية ذات شجيرات منخفضة. لحسن الحظ توجد هنا فرص، وذلك بفضل سمة مميزة تشكلت من قبل رافد مائي لنهر الوانغوا، الأخدود. في بعض الأماكن تتدفق المياه ل3 شهور من السنة، ما يكفي لشق قناة تمتد إلى عدة كيلومترات. مراع وفيرة تصلح لرعي مثالي،
وصيد مثالي. يؤمن الأخدود أيضاً التغطية لمفترس متربص، حيث إن منزله يوجد ضمن منطقة جماعة تشيمبوي. أنثى فهد تدعى أوليمبا، إنها صيادة خبيرة بمفردها، على عكس الضبع الوحيد الذي وصل إلى أرضها. ميزومو على وشك تعلم درس هام. غير مرئية في الأخدود، تتحرك إوليمبا بصمت نحو موقع هجومها، حيث الأعشاب تغطي جوانب الأخدود، جاذبة الظباء إلى القرب من الحافة. أوليمبا تحتاج أن تقترب لمسافة 5 أمتار من فريستها قبل الانقضاض، وإلا ستهرب منها. مختبئة بشكل ممتاز، تحتاج فقط أن تختار لحظتها المناسبة. تتنبه الظباء إلى أنثى الفهد، لكن يوجد شيء آخر يجعلها متوترة. إنها جماعة تشيمبوي. فجأة يتوقف ميزومو، إنه موجود فوق أراضيها الخاصة. أوليمبا تستشعر الخطر. كجماعة، الضباع مفترسات مهيمنة قادرة على قتل أنثى الفهد وفريستها، وهي تقترب من جميع الجهات. أوليمبا تستخدم الآن الأخدود لحمايتها الشخصية. تنسحب بصمت بالطريقة التي أتت بها. يقوم ميزومو بالمراقبة، في حين واحدة من إناث الجماعة تتقدم باتجاه ضحية أوليمبا المتروكة. ولكن بدلاً من التهام ما أمكن في المكان، تحمل ما باستطاعتها حمله. لا بد أن لديها صغاراً مختبئة في مكان قريب. يغادر ميزومو، حيث يوجد مكان تجمع ضباع. سيكون هناك إناث أخريات، ويعلم أنه عرضة للهجوم من قبل الضباع أكثر من قبل الفهد. وجود أوليمبا يجلب معه تهديداً أكبر. كأنثى شابة تمر بفترة الخصوبة، رائحتها جذبت زائراً يأمل بالتزاوج. ذكر ضخم، ولديه ذوقه الخاص بطعم الضباع. من النادر جداً أن يقوم فهد بقتل الضبع. لعله نهب ما تبقى من هذه الجثة. كونها مقتولة منذ أسابيع، فهي قاسية وخشنة جداً.
لكن لديه كف مصاب وعليه أن يأكل ما أمكن الحصول عليه. الفهد يفضل اللحم الطازج، ويؤمن الليل له الفرصة للاصطياد تحت غطاء الظلمة. إنه آكل للحوم قابل للتكيف، لن يتكبر على تناول القوارض، ولكنه يركز ناظريه على شيء أكبر: الضباء. قدرته على الرؤية أقوى ب8 مرات من قدرة الإنسان، لذا فإنه يرى جيدا في الظلام. باستطاعته أيضا سماع أخف حركة. بكفوف ملساء ومبطنة يتحرك بصمت. التسلل هو التقنية الأكثر فتكا، ومع كف مصاب عليه أن يقترب أكثر من المعتاد ليهاجم. كان من المفترض به أن ينجح. حتى يتعافى يحتاج هدفا أبطأ، وبمفرده لا يستطيع ميزومو الإمساك بظبي، والآن هو فريسة محتملة. إنها مفاجأة سيئة. يتعلم ميزومو أن بإمكان الفهود أحيانا توفير وجبة، ولكن لا يجب التقليل من شأنها. بعد ليلة مثيرة للتوتر، يعود ميزومو في الصباح التالي نحو أخدود أوليمبا. إنها في أفضل حال، وقامت بعملية صيد ناجحة أخرى. ميزومو يرى فرصته. وبكل جراءة يقوم بمباغتتها. لكنه أخطأ التقدير. إنها ليست خائفة من ضبع وحيد. يبقى ميزومو شجاعا وهو مصمم على الاحتفاظ بغنائمه. لكن مواجهة الليلة الفائتة مع الفهد الذكر قد قللت من ثقته. كل الذي تبقى لميزومو هو المعدة، كيس فيه أعشاب نصف مهضومة، شيء قليل القيمة بالنسبة إلى آكل لحوم. سيموت ميزومو جوعا إلا إذا استطاع إيجاد حلفاء ليساعدوه في الصيد. وفر الأخدود آمالا خادعة، لذا يقوم بالمغادرة.
في الجنوب الشرقي لنهر الوانغوا تنفتح الأرض مشكلة حوضا للمياه الملحية. حتى في أعلى درجات الفصل الجاف توجد مياه هنا. إنها بقعة جيدة للحيوانات العطشة ومكان رائع للتسكع لبعض ذكور جماعة تشيمبوي. يخطو ميزومو فوق أرضها. الذكور البالغة والمستقرة كانت مثله حيوانات دخيلة فيما مضى. انضمت إلى الجماعة عن طريق التعاون مع حلفاء ذكور. كون الإناث تتنمر عليهم، الحياة لهم أكثر أماناً برفقة بعضهم بعيداً عن المنزل. يتجنب ميزومو مجموعة القادة، إنها أعلى مقاماً من أن يقترب منها، ولكنه يلاحظ وجود ذكور صغار ذوي مكانات منخفضة وجديدين على جماعة تشيمبوي. تعلم الضباع منطقتها بشكل روتيني، فيتبع ميزومو مسير رائحتها ويحدد مكانها. الذكور العازبة ترفع ذيولها عاليا وإلى الأمام بإشارة إلى الحماسة، وهذا يعني واحدا من اثنين: إما قد أعجبت به أو هي على وشك المهاجمة. الذكور العازبة بدورها تخفض ذيولها وتسترخي، فيذهب ميزومو معهم. يذكروه بهيمنتهم حين يقترب منهم كثيرا، لكن الوحيد الشجاع مسموح له بالانضمام إليهم. إنها نقطة تحول في حياته. مع القبول به في مجموعة الذكور العازبة، خطى خطواته الأولى في درج جماعة تشيمبوي الاجتماعي. رفاقه أيضا أفراد انتسبت مؤخرا، لكن بما أنها وصلت أولا، مكانه في مؤخرة الصف. وبفضل أصدقائه الجدد بإمكانه أخيراً أن يرتاح، مع وجود شخص آخر ليراقب قدوم الأسود. ولربما يحظى بنصيب أفضل بصيده الآن. الذكور العازبة ترصد مجموعة من الحيوانات البرية. ميزومو يتحرك. انتبهت للخطر. اثنان منها يقومان بهروب سريع، تاركين واحدا في الخلف بمفرده. إنه عدائي، ولكنها تفوقه عددا. تهاجم الذكور العازبة سوية. ميزومو بطيء بالانطلاق، لكنه يقوم بخطوة تكتيكية سادا الطريق على الحيوان البري. تتقدم المجموعة لقتل الحيوان. كان يومها الأول سوية ناجحا. في حين يقودون ميزومو نحو مكان إقامتهم، يلتقي بخضوع مع المزيد من أفراد المجموعة، والتي تذكره أنه في أسفل الترتيب.
ذلك بمثابة الخروج من الحياة المترفة بالنسبة إلى ابن الأنثى القائدة، ولكنه أفضل من البقاء وحيدا. ميزومو الآن هو واحد من أفراد المجموعة، ومع بطن ممتلئ بالطعام لقد استعاد ألقه مجددا. بعد أن أعادوا تأكيد ترتيبهم، حان الوقت لتقوية الروابط بين الذكور. خلال الأسابيع القليلة المقبلة سيقوي ميزومو علاقته مع الحلفاء الجدد، وفي الوقت المناسب سيتم تقديمه إلى الأنثى القائدة بوصفه عضوا في الجماعة. الضبع المفقود قطع شوطا طويلا، جزء جديد من حياته قد بدأ. سيبدأ من أسفل جماعة تشيمبوي، ولن يكون من سلالة قائدة أبدا، لكنه حظي بعائلة جديدة ووجد مكانه في هذا العالم.